السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا في اتم صحة وفي احسن حال. روتين جديد ويوم جديد مليان برضا الرحمن. ربنا يرضى عنا وعنكم، اللهم امين. تابعيني ان شاء الله لاخر الفيديو، ان شاء الله هتتبسطي جدا جدا منه. النهارده عندنا بقى فيديو تشجيعي وتحميسي وكل حاجة تقدري تتوقعيها، وكمان معانا مفاجأة وهي الأنسة لينا. طبعا لينا والله العظيم أمنية حياتها ان هي تظهر في الفيديوهات، بس هي جه حظها كده النهارده عشان ان انا اعرف اشتغل لازم اطلع الانسه لينا معايا. فيلا بقى حطوا لايكات لينا كده عشان تشجعوها، وعشان كمان هي مبسوطه جدا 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 ان هي طلعت في الفيديو النهارده. في الحقيقه هي ما كانتش هتطلع ولا حاجه، بس لينا كانت رايحه الحضانه. شفتوا الاشارب اللي على دماغها ده؟ كانت رايحه الحضانه ويعني لبست وكل حاجه وسرحتها. الحضانه زي ما انتوا عارفين الحضانه جنبي على طول، يعني انا بيتين اتنين والحضانه على طول جنبي. فانا بقيت بنزلها يعني ان هي تروح لوحدها وكده عشان اعودها، وفي نفس الوقت دايما لما بتنزل ببص عليها من البلكونه لحد ما بتدخل باب الحضانه. في الحقيقه كانت 10 دقايق ولقيت لينا جايه لي وبتعيط جامد جدا جدا وبتقول لي دماغي يا ماما دماغي، مع ان هي كانت نازله ما فيش فيها اي حاجه خالص وكانت حلوه خالص. بس مش عارفه بدات ان هي تمسك دماغها وتعيط جامد، يعني بدموع، يعني مش قادره اقول لكم تعيط قد ايه. فطبعا انا قعدت بها فتره، فانا طبعا عندي تصوير وكده، فعشان ارضيها فقلت لها خلاص يلا انا هحط لك شرب على دماغك عشان يمسك دماغك. واديتها والله معلقتين دواء. كان عندي دواء اللي هو بروفين دوت. اديتها معلقتين وقلت لها ايه عشان يعني ان انا اشجعها وكده وان هي تقوم وتبطل عياط، لان كانت عيط مستمر والله العظيم ما كانت بتفصل من العيط. فقلت لها يلا بينا نصور سوا. فهي بقى كانت مبسوطه جدا جدا زي ما انتم شايفين، عماله تجري تحت رجليا. هي عماله هي كده بتساعدني على فكره، يعني مش اي كلام. شوفوا، هتمسك بقى الملايه معايا كده وتقول يلا يا ماما عشان نساعدك، يلا يا ماما عشان نعمل روتين حلو. والله العظيم ما اقولكوش انا يعني النهارده التصوير عدى عليا بسهوله خالص مع لينا، يعني كانت والله العظيم عماله تضحكني وتكلمني. هتشوفوا دلوقتي هي هتعمل ايه. هي كانت دلوقتي عماله تفرش معايا السرير، عماله بصوا انتوا لو انتوا لاحظتوا هي عماله تجري تحت رجلي. هي بتسبقني، يعني ان هي احنا هنعمل ايه يا ماما، هي عماله تسبقني. تمسك بقى كمان بتفرش معايا الدفايه اهو. يلا حطوا اللايك للينا، شجعوها عشان تطلع كمان تاني معايا في الفيديوهات. هي مبسوطه جدا، مش قادره اقول لكم هي مبسوطه قد ايه وفرحانه قد ايه ان هي طلعت في الفيديو. اقسم بالله يعني عندها النهارده عيد. انها بقى ان تيتا هتشوفها وكله هيشوفها ويقول لها يا لينا انت ظهرتي. شوف عماله تجري حوالين السرير، ان هي كده بتعمل معايا كل حاجه. سبحان الله يعني. ال البنت او الطفله بيبقى سبحان الله ربنا جعل فيها كده ان هي تعمل نفس ما امها عايزه تعمل، يعني هي حاجه كده بالفطره، يعني تحب ان هي تروق، بتحب ان هي تعمل. شوف، كانت قالت لي يا ماما هاتي وانا هعمل معاكي عشان نحط المخده. شايفين الجمال بتاعها؟ شايفين الحلاوه بتاعتها؟ بالله عليكم تشجعوها بلايكات كتير جدا جدا في الفيديو دول، لان هي في قمه السعاده ان الفيديو بتاعها هينزل. وعماله تسالني يا ماما انت هتعمليه امتى وتنزليه امتى عشان اشوفه. وتيتا تشوفه وتقول لي يا لينا انت ظهرتي في الفيديوهات. مبسوطه جدا. يلا يا تيتا حط لها اللايك عشان هي مستنيه تعليقك انتي ومستنيه اللايك بتاعك انتي، وتقول عشان تيتا هتشوفني وتقول لي يا لينا انت ظهرتي في الفيديوهات. لان بصراحه كانت امي دايما تقول لي طلعي لينا معاكي، يعني حاولي ان هي تطلع معاكي دايما في الفيديوهات، ان انت مثلا مش تصوري لوحدك او كده. بس انا في الحقيقه ما كنتش عايزه، يعني كنت عايزاها تنشغل اكتر انها مثلا بالمذاكره بالدروس بكده. بس هي بقى حظها جه كده ان انا عاوزه ارضيها. شايفين الاشارب اللي على دماغنا؟ والله كنت رابطه لها عشان كانت عماله تقول لي يا ماما دماغي فيها خبط جامد، والله العظيم بتعيط عيط فظيع. يعني يعني بصراحه كانت صعبانه عليا جدا. كانت بقى عماله تقول لي بقى انت تركبي خداديه وانا اركب واحده، يعني انت هي عايزه بقى ايه. شايفين هي عماله تساعدنا، هي يعني مش اي كلام. هي دلوقتي بتساعدني وعماله بقى تقول لي ايه انت ركبتي واحده سيبيني بقى انا اعمل التانية. شايفين الجمال بتاعها؟ شايفين هي عماله دلوقتي بتساعدني وبتحط كل حاجه في مكانها ويلا يا ماما عشان نعمل. يلا بقى حمسي نفسك وشجعي نفسك. الجو بقاله يومين، حاسه ان هو دافي كده، فبصراحه اداني التشجيع كده وشجعني ان انا اقوم اتحمس بقى واعمل. انتوا عارفين ان انا ما عملتش روتينات من زمان في الشقه بتاعتي. طبعا كانت فتره ان انا كنت تعبت، وبعدين ماما لما رحت طبعا ايام العمليه وكده، وبعدين جه بقى اليومين بتوع البرد دول، فكنت طبعا عندي كسل رهيب وطبعا من البرد وكده، فما كنتش عايزه افتح بقى. فقمت النهارده بقى كده بصراحه فتحت بقى الشباك كده وطلعت الطاقه السلبيه كده ودخلت طاقه ايجابيه، وبقى كان عندي نشاط والله العظيم جامد جدا.
شايفين بقى الجمال بتاع لينا بقى قعدت تدور على حاجه ان هي تنفض بيها الاباجورات. فهي تلاقي ايه، لقت لقت البندانه بتاعتي اللي انا خلعاها وسايباها على التسريحه، جابتها وعماله تنفض في الاباجورات اهو زي ما انتم شايفين. كمان عماله تنفض في الكومودينو. شايفين الشطاره بتاعتها والجمال بتاعها؟ حاجه كده ايه، عسل والله العظيم يا لينا انت جميل. شايفين على فكره بقى هي عماله تكلمني، واحنا يعني احنا عمالين نتكلم مع بعض. شايفين هي عماله دلوقتي بتنفض في الدولاب. وعلى فكره انا كنت في الوقت اللي هي كانت بتعيط فيه طبعا ما كنتش عارفه اصور، فكنت مشغله فطفيت الكاميرا وقعدت بقى نفضت طبعا الشباك ونفضت الباب ونفضت بقى الموبيليا كلها الدولاب وكده. فهي بقى عماله بتنفض في الدولاب وتقول لي يا ماما انت تنفيضك مش مظبوط في الدولاب. واقسم بالله والله العظيم ضحكتني ضحك. يعني انا حاسه ان الفيديو ده عدى عليا زي الهوا كده. يعني كل مره ببقى مركزه وببقى مثلا لا عملت كذا وارتاح شويه، والله عدت عليا الفيديو ده زي الهوا. يلا بقى حطوا لايكات كتيره لينا. ولو انت اول مره تشوفيني يلا انزلي اشتركي من تحت، تحت الفيديو من كلمه الاشتراك اللي تحت الفيديو، وفعلي زر الجرس واضغطي على كلمه الكل عشان كل ما انزل فيديو جديد يوصلك بيه اشعار يا ست الكل. خلصنا بقى السرير بتاعنا ونفضناه، وطبعا زي ما قلت لكم كنت منفضه الموبيليا اللي هو الدولاب، وكنت نفضت طبعا الشباك في الفتره بقى اللي لينا كانت مزرجنه فيها وبتعيط فيها. فعشان ارضيها بقى وافتح الكاميرا وعارفه طبعا ان هي يعني هتسكت، لان زي ما قلت لكم هي مبسوطه جدا. فبقى ايه قلت ارضيها وان هي انا اطلعها معايا النهارده في الفيديو. جيت بقى هنا على الفريزر، طبعا كنت مطلعه منه طلبات وكده، وكان المفرش بتاعه مش مظبوط. فقلت بقى ايه امسكه بقى كده اديله تلميع على الماشي، وبرده اظبط المفرش بتاعته وكده. جيت هنا بقى قلت بقى ايه اظبط الدنيا. كانت لينا قلبه الدنيا على التسريحه، كانت بقى ايه عماله بقى تلعب في الحاجه. وطبعا انا يعني بصراحه اقول لكم ان انا مش هقول لكم ان انا كنت بقى بروق اليومين، لا بصراحه انا كنت مهمله جدا في الشقه. يعني اول ما حسيت ان الجو ان هو اتحسن شويه او في حبه دفى الصبح او في فتره النهار، فقلت بقى لا لازم اقوم بقى اشوف انا ورايا ايه، وامسك بقى الشقه بتاعتي انفضها. ان شاء الله اليومين الجايين هيبقى عندنا روتينات حلوه جدا جدا في الشقه، ان شاء الله هتعجبكم. قلت بقى امسك التسريحه بتاعتي كمان كده اطوقها كده اديلها تلميعه كده حلوه، لان طبعا الفتره اللي فاتت كان الجو مليان تراب، وكان يعني ايه حاجه كده ما يعلم بيها الا ربنا. لينا بقى استنهزت الفرصه ان انا كنت بنفض بقى القماشه اللي انا كنت بمسح بيها التسريحه، وتعمل ايه بقى عارفين بقى المثل اللي بيقول سكتنا له مش عارفه عمل ايه. هي لينا بنتي سكتنا لها دخلت بعجلتها. يعني احنا على فكره هي دلوقتي بتكلمكم، انا كنت بلمع في التسريحه. شايفين هي دلوقتي عماله تكلمكم، هي دلوقتي بتقول لكم انا مركبه جرس في العجله ومركبه الجرس دوت عشان لما يكون حد قدامي ان انا ازمر له بالجرس دوت ويبعد علشان انا اعدي. هي على فكره كانت بتكلمكم الفتره دي، انا كنت سامعاها بس مش مديالها التركيز يعني، بس انا سامعه كلامها كله. شايفين عشان كده انا لينا بنتي ما كنتش برضه، لان لينا شقيه جدا جدا بالرغم ان هي وحيده بس شقيه جدا. فانا كنت عشان كده انا ضربتها وقلت لها يلا اطلعي من الاوضه اهو زي ما انتم شايفين. قلت لها يلا اطلعي خدي العجله بتاعتك واطلعي. خلصت بقى التسريح كده وظبطت الدنيا، قلت بقى ايه اجي بقى اشفط الارضيه كده، لان طبعا انا كنت شلت السجاده طبعا في بدايه الفيديو وطلعتها بقى البلكونه. قلت بقى تشمس بقى كده تاخد تشميسه حلوه كده، على ما ايه على بقى ما انضف الدنيا كلها واروق الاوضه وكمان المعها. جبت طبعا الجردل بتاعي، طبعا حطيت فيه حبه من البرسيل الجل وحطيت حبه من المعطر، وقلت بقى عشان نشم الروائح الحلوه كده في الاوضه. في الفتره دي بقى انا كنت سايبه الشباك كان في شويه هوا الصبح، بس كان الجو مهما يكون كان دافي عن الاول. يعني اليومين اللي فاتوا كان برد جدا، يعني كان في لسعة برد طول النهار كانت فظيعه. انما في الفتره دي حتى لو الشمس بتغيب شويه يعني بتطلع مثلا تغطس شويه يعني شروق وغروب كده، فبس الجو دافي يعني كان فيه دفى النهارده. والحمد لله بقى ايه طلعت كده السجاده زي ما قلت لكم اديلها تشميسه حلوه. لمعنا الاوضه بتاعتنا بقى ما اقولكوش بقى، مسكت السجاده دي بقى في البلكونه مسكتها تنفيض لم قالت يا بس، لان بصراحه ما نفضتهمش زي ما قلت لكم من زمان والله العظيم. وكل يوم اقعد انف في نفسي انا ايه اللي خلاني اهمل في الدنيا كده، بس والله غصب عني زي ما قلت لكم تعبي. وبعدين عمليه امه طبعا رحت اليومين اللي فاتوا، وبعدين جيت طبعا برضو تعبانه انا واللهم صل على النبي، فكنت مكسله بصراحه. خلصنا بقى وظبطنا الدنيا كده والاوضه بتاعتنا بقت فله. قفلنا بقى الشبابيك قلنا بقى عشان الدنيا تدفى كده، وشدينا الستاير بتاعتنا وشايفين الدنيا بقت عامله ازاي. الله على الجمال. السجاده قعدت حوالي ساعتين في الشمس
تحس ان الاوضه ريحتها كده بقى ايه، ريحه الشمس كده بقى، والتحميصه بتاعت الشمس كده انا بحبها جدا. شايفين الجمال؟ الدنيا بقت فله، اوضتنا بقت زي الفل. غيرنا طبعا الملايات، نفضنا السجاد، مسحنا الاوضه، كله بقى تمام. خلصنا بقى، قلنا بقى ندخل جري على المطبخ نجهز الغدا، لان انا كانت لينا في الوقت دوت كان وراها درس كمان الساعه 2، يعني كانت رايحه درس الساعه 2. انا بقى لما حسيت ان هي ارتاحت كده، انا بصراحه ما كنتش اوديها، بس لما حسيت ان هي ارتاحت كده قلنا بقى ايه نروح وكده. قلت لها هخش بقى اجهز الغدا كده على ما يجي ميعاد الدرس. طبعا كان عندي لحمه بقى كده، حطيتها في بقى في حله كده، وقلت ايه اشوحها بقى، اديلها تشويحه كده زي ما قلت لكم، انا بحب اشوح اللحمه. كمان كان جبت بقى حله كده على البوتاجاز، حطيت بقى فيها بصله يا دوبك بس دبلت كده، وابتديت انزل بالبسله. خلاص لقيت بقى اللحمه بتاعتي كانت اتشوحت، نزلت طبعا بالمرقه، حطيت ورق لورا وبصل وطماطم وحبه من الفلفل، وكمان البسله بتاعتي خلاص كانت برضو اتشوحت مع البصله. بدات انزل عليها بالطماطم، ورقه من الماجي وفلفل اسمر وحبه من الملح ومعلقه من السكر عشان درجه حموضه الطماطم. في الوقت ده بقى خلاص كانت البسله بتاعتي خلاص اتسبكت اهي زي ما انتم شايفين، وكمان الشوربه بتاعتي عملت مرقه. ولينا بقى طلبت مني يا ماما انا نفسي اكل ملوخيه، من عشاق الملوخيه، هي ملهاش في البسله ولا اللوبيا ولا الحاجات دي كتير، بس هي بتحب الملوخيه جدا. فقلت لها حاضر يا لينا هعمل لك ملوخيه. دي كانت ملوخيه بنات انا كنت مفرزاها. روحوا على الفيديو بتاع التفريز وان شاء الله هتلاقوها جميله جدا جدا جدا، ولا اتغيرت ولا اي حاجه، وطعمها جميل جدا. طبعا بقى حطيت حبه من الشوربه كده، وطبعا غليوا معايا، ونزلت بالملوخيه، وطبعا طشت لها التومه في الاخر، وكنت طبعا ولعت على الرز بتاعي. وادي كمان اللحمه بتاعتي كانت استوت. بدات بقى اغرف الاكل قبل ما لينا تروح الدرس بتاعها، لاني بحب دايما ان انا اغديها مثلا قبل ما تمشي وكده. وكده يكون روتيننا خلص ويومنا خلص. يا رب دايما اكون ضيفه خفيفه عليكم، ويا رب روتيني يكون عجبكم النهارده. ما تنسوش اللايك، مش عشاني، عشان لينا. بحبكم في الله، اسيبكم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله.